Yo السلام عليكم l'équipe، معكم رمزي اير كيما العاده. Bon، ال sujet تاع اليوم صراحة انا وما رانيش فاهم parce que قلبي ضرني. الواحد من الصباح لاهي، دخلت دروك المواقع التواصل الاجتماعي نضرب طله كيما العاده، تنشوف الناس تبارطاجي، اللي يحوسوا على الفيديو راني هنا. كلاب جائعه، نهار اللي قالت ليكم مونيا بن فغول الله يذكرها على خير، ايا كان سواء واش دير في حياتي انا ما يهمنيش، نهار اللي قالت لكم باللي شعب مكبوت، l'Algérie complet جات contre ها، l'Algérie complet جات contre ها. اكدتوا دروك بلي شعب مكبوت. تدخل تشوف les commentaires، فرق بين تلقى ناس ينصحوا يا ودي السطرو، يا ودي كيما ما ديروش هاك، يا ودي حرام هذا الشيء، يا ودي، تلقى الناس العكس، ناس يحوسوا على la vidéo، يرسلونا la vidéo، واحد يا السطرو استر ما استر الله. انا ما شفتش وما على باليش واش راه صاري وما على باليش كاين، l'essentiel هي باينة بلي حاجة مخله بالحياء. الله يسهل على كل واحد، ربي يحاسب، ماشي انا نحاسب ولا انت تحاسب، ربي يحاسب. هذو الامورات ربي يحاسب كل انسان. انا ما نجمش نجي نقول لك دروك لا غلطه ولا صح ولا هذاك الشيء، ربي راه عالم. انا اصلا ما نعرفها، ما تعرفني، ما على بالي واش راه صاري اصلا. انا راني نشوف غير الناس اللي راهي تبارطاجي ومن يا استر، راه كيما تكلمت في هذه غدوه تكلم في اختك، غدوه تكلم في امك، غدوه تكلم في بنتك. يا استر ما استر الله. كل واحد شاف حاجة غمض عينيك وقال الله يهدي، الله يهدي والله يستر. نتوما لا قاعدين تبارطاجوا، قاعدين من يعني وين نتحضروا، وين نتحضروا، قاعدين كالكلاب الجائعه، كي الكلاب الجائعه، partager ارسل. دخلت نشوف لكم الناس مخلوعه، الناس مخلوعه، ناس صح مخلوعه، تقول هادو ما عايشين في كهف ولا عايشين في جبل ولا ارسلنا نحوس شوف نحوس ندير. كلاب جائعه. حتى لوين نتحضروا، حتى لوين نتسقموا، حتى لوين نعرفوا بلي رانا عايشين في بلد محافظ، نعرفوا بلي الجزائر كما قال لك بلد محافظه، نعرفوا بلي رانا مجتمع مسلم. حتى لوين نقعدوا غير هاك حنايا نفضحوا في بعضنا، واحد يفضح في واحد، حتى لوين؟ المهم واحد ما مانيش عارف كاش نهضر، vidéo sans montage. اللي بغيت نقولها الله يهديكم والله يهدينا، وخوتي استر ما استر الله، استر ما استر الله، ربي هو اللي يحاسب ماشي احنا اللي نحاسب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.